واش الخوت هانيين صحيحه؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. تنشكر الخوت والخواتات على دوك التعاليق ودوك les likes وعلى المشاهده، وتنقول لكم مرحبا الف مرحبا. وكيف ديما وديما للتوعيه. وكيف قلت لكم اخوتي، انا واحد جوج اصدقاء خوتي كبرنا مع بعضياتنا promotion وحده، تحياتي لهم هاد المنبر هذا. نقول لكم الا ما خفت نكذب، راس العام اللي غتدخل فيه 2004، غتخرج 2003 وغتدخل 2004. راكم عارفين مع الطيش والمراهقه والصغر، واصلا ديك الوقيته بنادم ما على بالوش، بنادم تيدير جنويه تحتو 14 كيف تيقولوا، اولا تيديروا جوج 14 تحتو تيتم تيتسارى بهم، لان ديك الوقيته كان شوية الامن قليل. اما دابا الحمد لله راه ولا عندنا الامن والامان، ورغم ذلك واخا كان الامن قليل راه بنادم الا دار واحد الجرم كيف تيقولوا راه كان واحد الامن اللي مشكله. وتحياتي لهم هاد المنبر، كاين اللي مات، كاين اللي التقاعد، كله فين شده. المهم ما عليناش اخوتي، الليلة ديال راس العام انا وجوج الاصدقاء هادو، والحمد لله الاصدقاء راه واحد بعدا كاين راه دار وليداتو بخير سهل عليه الله وتوبو الوالدين ديالو تا هو، والصديق الاخر تا هو راه غادي مع الوقت. تحياتي من المنبر هذا، ونقدر نقول لكم الاسم ديالو هو هشام منصوري والدوار الحاجه، خويا وصديق ديالي ديال الطفولة وصاحبي، وكاين واحد الاحترام بيناتنا لدابا الان. والاخ الاخر اللي داعي الاسم ديالو احتراماتي ليه واحتراماتي للابناء ديالو. المهم كيف قلت لكم اخوتي، ليلة ديال راس العام مريح انا وهاد الاصدقاء تنشربوا مخدرين ما على بالناش. هذيك الوقيته كانت واحد كيف تقول واحد السرقة، ماشي تجبد جنوي على بنادم وتكريسي اولا شي حاجة، لا، كانت واحد السرقة بالسماوي، داكشي ديال السماوي ديال تكرعت، كانوا تيقولوا لها تكرعت بالعربية، ما كانت تقدر تمشي لك من يدك عيب، تيشدك بنادم السلام فين بخير هانيا، دابزو كدا مشات لك المكانة، دابزو كدا مشى لك الزطام، داكشي ديال السماوي الله يسمح لنا. مريحين نشربو سالا الشراب، شنو غنديرو ما غنديرو، طاح شوية الباج ديك 6 ديال العشية 6:30، ارا نطلعو ندبرو على راسنا. فعلا تمينا طالعين مع الطلعة ديال تقدم عامر ومعروف تقدم، كاين واحد الحوانت تيبيعوا الحصاير والزرابي ودوك المسائل. المهم طالعين، والناس اللي تتأذى بهاد التكرعات بنادم براني، والحمد لله حنا راه ماشي كاينش واحد براني، كلنا مغاربة تحت شعار الله الوطن الملك. ما عليناش، وصلنا حدا صحاب الحصاير بالضبط، حدا الشاريش حدا الشاطو، غنوقفوا على واحد الشخص كيف تنقولوا براني، بقى معاه طاق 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 طاق، سي تنمل بهذا المصطلح، تنمل هي عاق، مع ديك عاقه هي ماشي هي، خرجوا صحاب الحصاير الزراوط كدا شفاره ما شفاره. انا مالي، انا ديك الساعة يلاه تقاسيت في وجهي، وانا راه باقي غنعاود معاكم ان شاء الله، غنعاود معاكم كيفاش تقاسيت في وجهي وعلاش، انا ضربت وتضربت، الله يسمح لنا، وراه هو بدار الحق وحنا راه بدار الباطل، ولا يطيح عليه بودنو. المهم ماشي مشكل، ديك الساعة يلاه تقاسيت، باقا الضريبة شوية عندي خضراء، كذبش عليكم اخوتي، وراكم عارفين بنادم ملي تكون يلاه تقاس في وجهو ما تتصرفش ليه، راه الامل الوحيد عندك هو وجهك، ولو راه عندك امالات هما، ولكن وجهك راه شي حاجة خويا، راه تقدر تكون واقف في حانوت انت نيتك حسنه، بغيت تقدا شي لعبه تكون جوج زحام في داك الحانوت، بلا مشي يشوفك مضروب تيرجع للور وتبقى حاضي في جيبو، وانت راه نيتك زوين وقلبك زوين، الطوبيس لا طلعتي ليه تيبقى بلا محاضي معاك، هذاك راه مضروب. وانا والله اخوتي ملي تنطلع للطوبيس نشد طاكسي، نفضل نشد طاكسي كورسا ازرق ونمشي مأمل. المهم ما عليناش، خرجوا دوك صحاب الحصاير الزراوط، انا عندي جوج جناوه، دير جنويه هنا وجنويه هنا، ولابس جاكيطه وضرب واحد القب ودير واحد اللعيبة بحال ال cagoule حد هنايا تتكون ديال البرد، نطلعها حتى لهنايا. ملي شفنا الزرعه والدارت وهادي وصافي، اذا كنت شدينا كاملين المشكلة، تكوين عصابة اجراميه والسرقة الموصوفه وبالليل راه الغرق المبين. ما عليناش، واحد الساعة شفتهم قاصديني وقاصدين المنصوري، اما الصديق الاخر صافي داروه وسطهم. وانا نجبد جوج جناوه باش ندير الطريق، ما غنضرب حتى شي واحد اخوتي. واش اخوتي باش تعرفوا راه ماشي باش نتباهى بيه ولا نبان واعر، لا. انا هذيك الوقيته انا وبعض الناس الاصدقاء ديالو خوتي كنا ما كانش العقل وكنا حمير، حاشاكم اخوتي بهاد المصطلح هذا. ما كناش رجال ملي كنا تنهزو الجناوه وتنديرو شي افعال، ما كناش رجال الصراحة الله يهدي، وندمنا على هادشي كامل. ما عليناش، جبد دوك جوج جناوه غندير الطريق، طق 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 طق، درنا الطريق فتناهم صافي. خرجنا لل chantier الرئيسي اللي غيهبطك، كاين chantier طريق تهبطك ل mini parc وطريق بحال غديك للسوبير. فعلا غنشدو الطريق اللي غتهبطنا ل mini parc. شنو ما شنو دابا، يلا اخي السمطاق بقينا شادينه مع راس العام، وهادي الدنيا عامرة كلهم منين جاي وتقدم عامرة والناس تقدى الحلوى وكذا والى اخره. المهم بقينا غاديين نخبط خبط خبط خبط، وكانت ديك الوقيته بالضبط كانت واحد المكانة مطلوبه كازيو. الا عندك كازيو بحال ما شنو عندك كازيو ديال الماء تيشعل فيها الضو خضر، وكانت سواش ايروني، هادو هما الجماقين اللي كانوا معروفين ديك الوقيته، كازيو سواش ايروني. المهم بقينا خبط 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 خبط، ضربنا شي 6 ديال المواكن فيهم السواش وفيهم الكازيو، وعاد شي تليفون عندهم يلاه بان ديك الساعة التليفون باقي قليل، واللي عنده التليفون راه ما شنو عنده. المهم وصلنا ل mini parc بالضبط، طوبيس 19 كان باقي ديك الساعة، طوبيس 19 كاينين شي وحدين ما عرفتش منين، ولد عين عوده ولا ما عرفتش ولا الصخيرات ولا ما عرفت منين، وقف عليهم خونا في الله، بقى مني منك غندابزو كدا، هادي تتحلت المكانة، ما تتحلت ديك المكانة ويطيح في الارض. الدراري مالين المكانة، الصديق ديال مالين المكانة عاقوا هي ماشي هي. المهم عاوتاني جبد الجنويه دار الطريق، قطعنا ال chantier غندخلو على اليوسفيه. بقينا غاديين مع اليوسفيه، دور من هنا خيط من هنا، دور من هنا خيط من هنا، الدري دا وكذا الى اخره. شنو غنديرو ما نديرو، بقينا شندور، طاح ال bâche، زاد طاح ال bâche، ضربه شي 10 ديال الليل. فين غادي نمشيو؟ غادي نمشيو لواحد البلاصة تيقولها جردة البط، هذيك جردة البط فيها القماره، غنهبطو تما. انا عندي مع القمر ولكن في نفس الوقت ما عنديش معاه مزيان. هشام عنده مع القمر، هشام منصوري عنده مع القمر قمار. هبطنا لقينا القماره طاح معاهم، الضربة الاولى جروها، الضربة الثانية جروها، الضربة الثالثة هو جرها، مع جرها كلشي دار ديك ديالها، كلشي بغى يكدا. انا ولا نجبد الجناوه عاوتاني، انا اللي عندي الجناوه وما عندوش، جبد الجناوه درنا الطريق. جينا نقلبوا الوقت لقينا شي 11:30، دخلنا لليوسفيه. فين غادي نمشيو؟ غنهبطوا لدوار الدوم، هو بغى يهبط عند واحد الاصدقاء ديالو، غنهبطوا نضربوا في دوار الدوم ما بين صفا القضية ونطلعوا لدوار الحاجة باش لان الاخ اللي كان معنا وشدوه صافي تعتقل، داوه تعتقلوا معاه الضحية والمحزوز. غادي نهبطوا لدوار الدوم، دخلنا ما بين اليوسفيه خيط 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 خيط. واصلا ديك الوقيته كان بمشي يطلع مثلا اليهودي، واحد ال supermarché تيقولوا ليه ديال اليهودي كاين في المدينة، تيبيع الشراب، وكان السوبر ديال تقدم وكانوا سوبيراج. ولا بغيت تحيد لهم الشراب مثلا بلا ما تيكون خارج مسكين مقدي، الله يعفو على الجميع، خارج مقدي الشراب ديالو دير ميكا، شاد دوك اليدي، راكم عارفين دوك اليدي كانوا ديك الساعة دوك الميكا كحلة موجودة، الميكا كحلة، اليد شاد اليد ديال الميكا غادي مقدي المسائل ديالو. تيجي شي واحد من اللور تيضرب ليه الميكا بموس، تيشد الميكا من تحت تيخلي شاد على القبضات ديال اليدين. فعلا داخلين مع اليوسفيه واحد الاخ غادي يوقع لنا معاه مشكل، هذا اللي غيوقع لنا معاه مشكل، وانا ما من البعيد ما عرفتوش، هو رجل امن ولد الحومه، ودابا راه بينه وبين واحد العلاقة زويونه، وتيشوفني تيبقى يضحك يهضر معايا يضحك معايا عادي، بيناتنا واحد الاحترام زويون. فعلا المنصوري مالو عنده واحد الميس اي صغير، هاد الاخ هذا اللي هو شرطي، تحياتي لرجال الامن هاد المنبر هذا قدامنا، هو تيسكن في اليوسفيه، هز ميكا شنو فيها سيدي علي، هشام مالو؟ تيسحابو راه الشراب هذاك. احنا اصلا كنا شاربين وباقي مازال نزيدو نشربو. عقل طايش اخوتي، وشكون غادي يوعي الاخر؟ هادشي باش نقول لكم انا بعدا كاين والله ما تدخلش العقلية ديك ديال رفاق السوء، لان راه ما كاينش شي واحد تيشدك صحتي وكيلا اخويا نديرو هاد المسائل، هاد الخابات ولا هادشي العيبه ولا كذا ولا هادي. انت باغي دير ديك الحاجة، لان انا مثلا ديك الليلة كون بغيت نقول لهم تهلاو اخوتي صافي شربنا كذا غنمشي بحال هادشي الناس، غادي نمشي، ما غيقوليش لا ما غاتمشيش وغتريح الصحة وكذا وهادي وهادي. انا مالهم مختطفيني ولا مجلسيني صحة ولا حاط لي السيف على عنقي؟ راه انا باغي، هو عاوتاني باغي، الاخر باغي، وهي هكا دايرة. لان ما كاينش التوعية مع بعضياتنا، وكنا تنوعيو بعضياتنا وتنصنتو بعضياتنا ما نطيحوش في هادشي كامل. ما عليناش، هاد الشرطي قدامنا هز ديك الميكا فيها سيدي علي، شوف قراعي سيدي علي ومع الثلاجة سيدي علي، تيتبان بحال الشراب من البعيد. هو عنده واحد الميص تم جاي من اللور من اللور من اللور ويضرب ليه الميكا. مع ضرب ليه الميكا بقى شاد خونا اليدين القبضات ديال الميكا، طاحت ديك سيدي علي. عاد عرفنا بين سيدي علي، قلت لا ما كنتيش ديرها، ما كنتيش ديرها. انا منين صافي شفت خونا وعرفتو بان راه رجل امن، زدت هبطت القب على عيني باش ما يعرفنيش، لان الاخر ولد دوار الحاج، انا راه دوار الدوم عايش مع جده وكذا اخره وهادي، ودوار الحاج راه حومتي وتحياتي الدراري ولاد دي اش من هاد المنبر هذا، لان دوزت معاهم واحد الفترة حتى هي فترة زويونه شي حاجة اللي كثر من زوينة والله العظيم. ولو خرجنا لواحد الطريق اللي ماشي الطريق ديالنا، ولكن تشعيه وتقول الحمد لله الحمد لله حنا اندمجنا مع المجتمع، ولو المجتمع ديالنا صعيب باش ندمج معاه، وتعارفنا مع ناس ما احسن منا كاع. ما عليناش، طاح ديك سيدي علي خونا بقى تيغوت كدا، غيخرجوا العساسه وغيخرجوا دوك ولاد اليوسفيه واللي هاز عصية البيسبول كلشي. شنو غندير؟ خونا اللي معايا شراه هرب، بقيت انايا واحد تندير هادشي بين العساسه موراي، تندير قدام تيبان ليا ولاد اليوسفيه والعساسه. اذا ما الا حيدت القب ما الاخ الشرطي تيقول لي شوف، تنقول لي شوف اخي والله ما عارفك، يسمح لينا وصافي. تيقول لي حيد القب نشوفك وسير الله يعاونك. تنقول لي من الاحسن بلا ما تشوفني، بلا ما تعرفني ما والو، انا تنقول لك من هذا المنبر سمح لينا والله ما نوا والله ما عارفك. راه سحابو بالعربية، قلت لي راه سحابو هاد الشراب ولا شي لعيبة، وراه اصلا ما عرفكش هو. وفين وقعت هاد الكارثة هادي؟ حدا الدار ديالهم ديال هاد الشرطي هذا، والشرطي معروف عائلة كبيرة. ما عليناش، وتحياتي ليه من المنبر والله العظيم. والو مبغاش يتفاك، وفعلا ما غيتفاكش، لان ما تسرطاش ليه، او انت ما بغيتش تجريسي حدا دارهم وبغيت دير ليه رزقو حدا دارهم، راه ما غاتجيش، راه من راسي وجبد. المهم هما تيتفايروا بالزربه، هضره غير هضر، وما يخرجوا العساس وخرجوا ولاد اليوسفيه، لان كانوا غير مريحين تما تيتكيفوا ولا شي لعيب بحال ما هكاك، وعصية ديال البيسبول الزرع والجعاب. اذا انا خصني ندير الطريق، ما غاتجيش فيا وما غناديش شي واحد، خصني نسلك، حيت كون ما سلكتش غادي تما غنعرق، غادي يدوروني عصا، واحسن ستابيت غتجي غديني، واحسن مونتي بغيت تركب ليا وغادي نمشي، هادي ما يحيدكش من الشك. فعلا اخويا تيقول لي حيد القب نعرفك، تنقول لي شوف من الاحسن بلا ما تعرفني، اسمح لينا وخليني نمشي بحال هادشي صافي. مانيش صافي اخوتي، ما نكذبش عليكم، مني شتا صافي ما بغاش تفاك القضية، وانا نجبدهم من تحتي، جبد الجنويه من هنا والجنويه من هنا، فين ندير الجنو؟ انا ندير جنويه هنا على الجاكيطه، وجنويه هنا، والقباضي خارجين، شاد القباضيه بحال ما هكا، جنويه لداخل شاد القبضة هكا، وانا نجبدهم فر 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 فر, فر. داروا لي الطريق، وانا نقصد ال chantier direct، ما هبطت من اليوسفيه هبطت على دوار الدوم. شافوني صحاب الجواد كيف تنقولوا، عرفوني، راه كاين بنادم تيشوف تيرقمك، تيعرفك بالجريه ديالك، بالمشيه ديالك، باللبس ديالك، تيعرفك بنادم. فعلا خرجت ال chantier اللي ما بين دوار الدوم واليوسفيه، خرجت من اليوسفيه صافي قطعت ال chantier، هبطت على دوار الدوم، قلت صافي راه درت الطريق سلكت، وانا راه ما سلكتش. شافوني صحاب الجواد فعلا بقاو شابعيني كدا، خيطت لهم عاد نقل دوار الدوم، ما شدوني ما والو. هبطت غنهبط لدوار الحاجة، غنرجع من تما من دوار الدوم غنطلع على الطلعة ديال جبل الرئيسي الجبل، غنخرج دوار الحاجة عاوتاني، غنتلاقى. هشام. غنبقى نتغاوت انا وياه، لا ما كاينش ديرها كدا كدا كدا، شريتي وخليتيني. ما عليناش، هبطنا، انا ما قادرش نمشي، هشام ما قادرش يمشي، باش نوصلوا ال message لدار داك الدري اللي كان معانا. دخنا، شنو غنديرو؟ ما غنديرو، غنتلاقاو مع واحد الدري ساكن عندهم في الدار. خويا سير عند دار فلان، نقول لهم شنو كاين وشنو كاين، راه في النابيه مدينة تقدم. فعلا داكشي اللي كاين، طلع عنده الدار مع الضحيه مبغاش يتفاك، ودوك الناس صحاب الحصير تا هما مبغاوش يتفاكو، توترات القضية عنده فعلا. صافي الاخر مشى ينعس في حالاتو، انا مشيت نعس في حالاتي. الصباح عندنا عاوتاني شنو ما شنو، داز يومين تقدم. الا بعدا كاين، انا بعدا كي مشيت نعس الصباح تيقلب عليا خويا الشرطي، تيقلب عليا، صافي باغي يعرفني، ورقوني ليه كيفاش نقولوا، قالوا لي هذاك راه فلان تيجي لفلان وكذا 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 والى اخره. ديك الساعة كانت واحد المرارة ديال الحشيش ديال السي في دوار الدوم، وهاد السي هذا تيجينا وتيجي للوالده والى اخره. انا كنت عمرت انا في المرارة، وكاين واحد تحياتي لهاد المنبر هذا اللي هو ابراهيم مايكل، تحياتي لهاد المنبر هذا، عزيز وغالي والله العظيم. وراه الا شاف هاد الفيديو غيقول لي انت كذاب ولا vrai هاد الهضرة هادي، هو اللي غيتدخل ليا هو اللي غيرونجيها ليا معاه. عيط ليا في العشية، ماشي 4 العشية ولا مع 5 بحال ما هكا، حدا البانكا بالضبط، من مور البانكا. قالوا فين طارق بخير؟ قال لي اجي عندي دابا. قلت صافي واخا، قلت انا راه بغيتك نيت، بغيت نعاود ليه l'histoire اللي وقع، فهمتيني، صالحني معاه ولا شي لعيبة، بلا ما نبقى حاقد عليا داك الانسان ولا شي لعيبة. صافي وقع مشكل، راه ما عرفكش بنادم اللي كان معايا وسمح لنا، وانا راه جبنا وراه ما جبتهمش عليك ولا شي لعيبة ولا شي واحد، ولا باش ندير الطريق نعرف، لان كلكم كتب الزرا وتعصيه البيت، راه غتجي فيا غدوروني وغتعطيوني المخزن cadeau. هكا هي فعلا. مش عنده يشوف شنو كاين، كاين داكشي علاش بغيتك اخي، راه شنو وقع وشنو وقع، راه والدري الاخر قلت له راه عرفوه فعلا تيعرفوه شنو وقع لنا وشنو وقع لنا، والله ما عرفوه، راه صحابو يشربوا هادي وهادي. المهم هو غيجي وكتا ويطلب منه السماح وبوس لي راسو وكتا. قلت صافي اخويا، فعلا جا وعيط ليا بلا ياجي، هاو خويا سمح لي البارح وكتا وهادي، ها انت دابا شوفني ها انا، وانا راه البارح باش نحيد راه على ود البرد مع الضربة وكذا وهادي، هادشي علاش، لان يلا تضربت راه ما يلا شي مده ديال 25 يوم ولا 30 يوم بحال ما كنتش مضروب على الضربة وكذا وهادي. والدري اللي كان معايا والله ما عرفك، وراه سحبوا شي واحد سكران وعنده الشراب والى اخره، وهي راه جيت تشوف واخا يكون كاع واحد اخر وما تيعرفوش ما خصوش كاع يدير هادشي هذا، وراك عارف اخويا سمح لنا وكذا وهادي. بقى تيضحك والله الا ما بقاش يضحك معاه واحد خينا اخر ما عرفتوش واش بوليسي ولا ما بقاش يضحك، قال لي والله الا راكم ساخيط والله. دابا ماشي انا نكون قلت لي نقول لك، قال لي كون جبتيهم وقصتي شي واحد ولا تقاسيتي، قلت لي نقول لك انا راه ما جبتهمش واش لقيت شي واحد، لان راه ما يمكنش ليا نضرب شي واحد وانا في حومتي، راه انت هما. قال لي انت اصلا راه بزاف ما تعرفش. قلت له واه انا كون قصت شي واحد فين غنولي، انا ما قصتش شي واحد وانت عرفتيني. يلا صافي عنك شو، اسمح لي اسمح لي. قال لي شوف خونا الاخر بغيت نشوفو، قلت لي شوف الا سمحتي لي انا وقدرتيني انا الله يرحم لك الوالدين، انت الدري الاخر والله الا راه يتيم، راه شوف والله الا راه الشراب والتخدير وبنادم ما عارفش. وقال لي الله يستر كون ملي بغى يحيد دوك قطع لي الميكرو قطعت لي يدي العصب. وفعلا اخويا راه بديك نمشي باش تمشي تيتم غادي بنادم باش يقطع لك الميكا تقدر يجيبك في العصاب ولا شي لعيبة. المهم بقيت تنطلبو تنزاوقو كدا وهادي، فعلا صافي طرونجات القضية. ولكن الغريب في الامر خوتي، انا درت المشكل بالليل وقطعت باليوسف، هبطت مع الشانطه دورت بزربه وصلوها ليه وقالوا لي فلان تيجي لفلان وكذا وهادي وهادي. المهم الاخ الاخر اللي تشد داز جنايات ما عطلوش، غيعطيوه 4 سنين ديال الحبس، 4 سنين ديال الحبس. صافي ما نكذبش عليكم اخوتي، مرضت انا والله الا مرضت والله. وهادشي كامل نعاود لكم اخوتي، راه واحد الوقت اللي ما كانش العقل وعقل طايش، ولو عياو معنا والدينا الله يرحمهم ويرحمهم ويغفر لهم دقه القبور، بان راه ديك الطريق خايبة، راه الطريق زوينة، راه هكذا، راه هادي، راه هادي، راه لا انت باغي دير شي حاجة باش تبان انت واعر، راني كاين ولا راه ما كاينش. راه شكون كاين؟ كاين هذاك اللي خلى مستقبله زويون وضمن مستقبله وخلى وريقاتو زويونين وما كربش والديه، هذا هو اللي كاين. نكذب عليكم كذاب يقول لكم كنت حتى واحد ما كان اخوتي. والحبس راه ما فيه حتى شي حاجة، الحبس راه فيه تدمر حياتك، تدمر مستقبلك، تدمر والديك، النفسية ديالك حتى هي تطيح، ما تبقاش عندك الكرامة. و message هاد ال promotion هذا خويا، تتقرا كمل قرايتك اخاي، ما تتقراش دير شي صنيعه، ما عندك الصنعة دير اخويا شي بيعه وسريه، اللهم قليل مداوم ولا كثير مقطع. ولو حنا عارفين بزاف ديال العراقيل تيوقعوا بلا مشي يكون شي بيع وشري البلدية الى اخره وكذا، بلا ما يحاول يمشي دوكا دوكا كيف يقولوا، سير اخويا جنب جنب مع الحيط ولا بغيتي تسلك. اما لما ما مشيتيش هكا عول راه تمشي للحبس، تخرج تبوم 10 ايام 20 يوم شهر شهرين وترجع عاوتاني للحبس، وحياتك كتمشي هكاك هباء منثورا، وغتبقى غادي مع الحبس، والشهر اللي جا والعام اللي جا غتلقاك في الحبس، ودوك الوالدين تيتكرفسوا مساكن، هما اللي تيبقاو في المشاكل والمحاين. وما بالك واحد النهار تكون داخل المؤسسة وتسمع شي واحد من عائلتك من والديك راه توفى. شنو نقول لك اخويا، ما تبغيش لعدوك هاد القضية هادي وهاد الحالة هادي. المهم تحياتي لكم اخوتي، شكرا بزاف ديال بزاف. هادي واحد القصة من القصص اللي وقعت ليا، وباقي غنعاود لكم كيفاش تقاسيت وجهي، وباقي بزاف ديال الحوايج. وشكرا لكم بزاف ديال بزاف، خذوها لي العبرة، ما تاخذونيش قدوة اخوتي. انا راه ما عمري كنت، انا حاشاكم كنت حمار، ملي كنت غادي في هاد الطريقة هذيك كنت حمار، ولكن الحمد لله صلحت راسي بيدي. وديما تنقولها لكم، وندمج مع المجتمع، ولو المجتمع ديالنا صعيب باش ندمج معاه، ديما في النظرية ديال بعض الناس راك باقي مجرم، ولكن الحمد لله على كل شيء، والله يعلم ما بالقلوب. السلام عليكم الاخوان، تحياتي لكم.